بسم الله الرحمن الرحيم. 11/12/2012، أطفال 313 داخل مدرسة المشاة. الله أكبر. شو بك؟ قاذف مو معي، قاذف مو معي.